السلام عليكم أصدقائي متابعي القناة الأعزاء. اليوم رح نتعلم كيفية تصميم برغي باستخدام برنامج Solidworks 2020. بنبدأ نفتح سكتش جديد. على الفرونت بلين نرسم دائرة، نحدد قطرة 3 ملي، نعمل لها اكسترود بمقدار 20 ملي. اوكي، هلا بنختار هذا الفيس، نعمل سكتش عليه convert entities، نطلع من سكتش نعمل اكسترود بمقدار 7 ملي، ونفعل الزاوية بمقدار 12 درجة. اوكي، هلا نختار هذا الفيس، نعمل عليه سكتش كمان convert entities، ونطلع ونعمل اكسترود بلاين بمقدار 3 ملي، ونعمل زاوية بمقدار 30. طبعا عملت لها درافت اوتورد لبرا. اوكي، هلا نعمل فليت للحافة هون، فليت اختار بمقدار 65. هلا هيك البرغي تقريبا صار جاهز. هلا نختار التوب فيس، نعمل عليه سكتش، نرسم سنتر لاين بالعرض افقي وسنتر لاين شاقولي. هلا بنرسم مستطيل، نعمل له تحديد له، ومنحدد أبعاده، عنا يكون بالعرض 1، بالطول 2.29. نختار المركز، مبدأ الأحداثيات يكون في منتصف الضلع coincident. تمام، هلأ بنعمل circular pattern، نختار النقطة، بعدها بنحدد عناصر اللي بدنا نعمل لها تكرار. تمام، هلأ الزوائد بنقصهم، هلا بنعمل fully defined الsketch all entities calculate. تمام، هلا بنعمل extruded cut للsketch، مقدار طبعا نحدده مقدار 2 ملي، نعمل زاوية بمقدار 10. تمام، اوكي، هلا نختار من الفرونت بلين نرسم، نعمل بلين من الفرونت بلين بمقدار 3 ملي. اوكي، هلا نعمل سكتش نورمال 2. هلا هالدائرة هاي بعمل لها convert entities وبطلع من السكتش. هلا ندخل على helix and spiral، شلون constant. هلا نختار البيتش 2 revolution 6.
هلأ بنختار variable pitch. الخطوة 2 ملي. resolution أول شي 0. القطر 3. تمام. هون بنثبت الخطوة بنخليها 2، بس هلأ مو variable، بدنا نخليها تمشي مع ميلان البرغي. هلأ من 0 ل6 12 ملي 3. تمام. هلأ الخطوة 3 بنثبت 2 بالدوران رقم 7. دورة رقم 7 2.6 ريفولوشن رقم 8. هون بنختار 2.4. نلاحظ شلون عم تمشي بتتدرج. 2 9. هون 2 10 1. السابعة، الخطوة 7 11 كمان 1. هيك منلاحظ اوكي. هلأ بنختار التوب بلين سكتش نورمال 2. نرسم مثلث حدد الأبعاد. فاصلة 75. طبعا نعمله equal. تمام. نعمل exit من sketch sweep. اوكي. نخفي سبيرال. نعطيه لون مثلا رمادي. وهيك بيكون انتهى فيديو اليوم. شكرا جزيلا لكم على المتابعة.